مع وصول الإمدادات الأوروبية لمساعدة البيزنطيين واستمرار حصار القسطنطينية واستبسال حاميتها في الدفاع عنها، مع فشل الخطط العثمانية لاقتحامها، بدا أن الأمور قد وصلت إلى طريق مسدود كما حدث في محاولات سابقة. فكيف سيتمكن السلطان محمد الثاني من فتح القسطنطينية؟ في فيلمنا الوثائقي هذا سنستكمل معكم حكاية الملحمة الكبرى لفتح القسطنطينية، فابقوا معنا. نرحب بآرائكم ومقترحاتكم التي تتوافق مع سياسة قناتنا فيما هو مرتبط بالمواضيع التي من الممكن أن نعرضها عليكم. شكرا لكم. استمرت المدفعية العثمانية في دك أسوار القسطنطينية وتحصيناتها دون كلل أو ملل، ومع تهدم أجزاء كثيرة من السور ويأس المدافعين عن المدينة من إعادة بناء الأسوار وترميمها، بالإضافة إلى دخول السفن الإسلامية القرن الذهبي بعد الحيلة العبقرية التي استخدمها السلطان محمد لتفادي الحواجز البيزنطية. أدى كل ذلك إلى إضعاف الروح المعنوية للجنود البيزنطيين الذين استشعروا قرب الهزيمة، خاصة مع اضطرارهم إلى سحب قوات كبيرة من المدافعين عن الأسوار الأخرى والدفع بهم إلى الأسوار الواقعة على القرن الذهبي لكي يقوموا بالدفاع عنها، فاختل بذلك الدفاع عن الأسوار الأخرى. كل تلك العوامل جعلت السلطان محمد يدرك أن وقوع المدينة في أيدي المسلمين بات وشيكا، فأرسل إلى الإمبراطور البيزنطي يفاوضه على تسليم القسطنطينية على أن يمنحه وعائلته الأمان على أنفسهم، وأن تحقن دماء الناس في المدينة ويكونوا بالخيار بين البقاء في المدينة أو الرحيل عنها إلى أي مكان شاءوا. فلما وصلت الرسالة إلى الإمبراطور جمع مستشاريه وعرض عليهم الأمر، فانقسمت الآراء بينهم ما بين مؤيد لعرض السلطان محمد وما بين معارضين لهذا العرض ومصرين على الدفاع عن المدينة حتى آخر رمق. فأخذ الإمبراطور بالرأي الأخير، ورد على السلطان بما سبق أن عرضه عليه في بداية الحرب بأنه على استعداد لدفع الجزية، أما أن يسلم القسطنطينية فلا. وهكذا فشلت محاولة تسليم القسطنطينية سلميا، ولم يبقى إلا الحرب لفتح المدينة العتيدة. عاودت المدفعية العثمانية القصف بقوة أكبر هذه المرة، ومع سقوط المزيد من الضحايا من كلا الجانبين، عقد السلطان محمد اجتماعا مع مستشاريه وقادة الجيش للتشاور حول الوضع الراهن، فرأى بعضهم الانسحاب مبدين تخوفهم من الغضب الأوروبي لو استولى المسلمون على القسطنطينية، في حين رفض آخرون فكرة الانسحاب مطالبين باستمرار الجهاد حتى يمن الله عليهم بالفتح. وكان العلماء وكبار القادة من دعاة هذا الرأي، فاستبشر السلطان خيرا بتأييد العلماء لمساعيه وأمر بالاستعداد للهجوم الشامل. بدأ الاستعداد للمعركة الفاصلة من كلا الجانبين، ففي الجانب العثماني أخذ السلطان محمد يتفقد بنفسه أسوار المدينة ويدور حول المواقع العسكرية ليصدر تعليماته المختلفة ويتابع أحوال الجنود ويحثهم على الاستمرار في القتال حتى تتحقق فيهم البشارة النبوية، بل واحتفل معهم بالنصر مقدما. في الوقت نفسه تقريبا كان الإمبراطور البيزنطي يخطب في أبناء شعبه مشجعا إياهم على الاستماتة في الدفاع عن القسطنطينية، ثم صلى هو ومن معه صلاتهم الأخيرة في كنيسة آيا صوفيا الشهيرة وهم يتضرعون لتنجو مدينتهم من الحصار. في 29 من مايو عام 1435 بدأ الهجوم الشامل، فهاجم الأسطول العثماني الأسطول البيزنطي في نفس الوقت الذي انطلقت فيه المدفعية العثمانية نحو أسوار القسطنطينية، واشتعلت المعركة بين الطرفين لتظل سجالا بينهما حتى أنهكت قواهما. فقام السلطان محمد بسحب تلك الفرقة ووجه فرقة ثانية لاستكمال الهجوم على المدينة، واستطاعت تلك الفرقة الوصول إلى الأسوار وأقاموا السلالم عليها في محاولة لتسلقها والصعود إلى المدينة، غير أن البيزنطيين استماتوا لإفشال تلك المحاولات. وبعد ساعتين من المحاولات اليائسة حان دور الفرقة الثالثة بعد سحب الفرقة الثانية. مع تبادل الفرق الإسلامية واستمرار القتال،
تشتتت قوات البيزنطيين وخارت قواهم مع هذا الهجوم المكثف، في الوقت الذي استمات فيه المسلمون بدورهم للوصول إلى أسوار المدينة. واستطاعت مجموعة منهم بالفعل تسلق الأشجار ورفع الأعلام العثمانية عليها ليمهدوا للقوات الإسلامية الطريق لدخول القسطنطينية. فتمكن العثمانيون بالفعل من اقتحام الأسوار والاستيلاء على بعض الأبراج ورفع الأعلام العثمانية عليها. واستمر القتال بين الطرفين حتى قتل الإمبراطور البيزنطي قسطنطين في ساحة المعركة بين جنوده، وبمقتله ولى البيزنطيون الأدبار ليتمكن المسلمون أخيرا من فتح مدينة القسطنطينية. بعد هذا الفتح المبين توجه السلطان محمد الفاتح إلى كنيسة آيا صوفيا، فطمأن كل من كان فيها وأعطى لهم حرية إقامة عشائرهم واختيار رؤسائهم الدينيين، فعاد الناس إلى بيوتهم بأمان. ثم أمر الفاتح بتحويل الكنيسة إلى مسجد لتقام فيه أول جمعة بعد الفتح. حرص الفاتح على حسن معاملة الأسرى البيزنطيين، وافتدى الكثير منهم بماله الخاص، وعلى رأسهم أمراء اليونان ورجال الدين. كما استقبل البطريرك الجديد أجاناديوس بحفاوة كبيرة، فاطمأن الناس للحكم الإسلامي، وعادت الحياة بعد أيام قليلة في القسطنطينية كما كانت من قبل بعد أن امتزج الفاتحون بالسكان الأصليين. كان الفتح التاريخي لمدينة القسطنطينية إيذانا ببدء عهد جديد، فقد بزغ نجم العثمانيين الذين اتخذوا من مدينة القسطنطينية عاصمة جديدة لهم، لينتقل بذلك مركز الثقل العثماني تجاه الغرب أكثر، وتندفع الجيوش العثمانية بقيادة محمد الفاتح نحو أوروبا لنشر الإسلام فيها، فتخوض معارك ضارية بلغ عددها حوالي 170 معركة حربية، كان النصر حليفهم في بعضها، كما تعرضوا لعدة هزائم في معارك أخرى، لينجحوا في نهاية المطاف في ضم مساحات شاسعة من شبه جزيرة البلقان، والسيطرة على معظم بلاد الصرب والبوسنة والهرسك، بالإضافة إلى أجزاء واسعة من أراضي اليونان وألبانيا وجنوبي رومانيا الحالية. ومع التوسع الكبير للعثمانيين في أوروبا، توجس البابا خوفا من أن يسعى محمد الفاتح إلى فتح روما، كما انتاب الرعب الدول الأوروبية الأخرى من أن يصلها المد العثماني، وعلى رأس تلك الدول دولة البندقية التي سعت إلى تكوين تحالف إسلامي مسيحي للحد من التوسع العثماني. وبعد عدة محاولات فاشلة مع دول إسلامية على خلاف مع الدولة العثمانية، استطاعوا التحالف مع قبائل الأقوينلو التركمانية الذين هزموا بقايا المغول التيموريين، وأسسوا دولة قوية بقيادة الأمير أوزون حسن. وقد سيطرت تلك الدولة على أجزاء كبيرة من العراق وإيران وجنوبي القوقاز، بالإضافة إلى الجزء الشرقي من الأناضول. أما عن سبب الخلاف بينهم وبين العثمانيين، فهو نجاح محمد الفاتح في إمارتي طرابزون وإمارة القرمانيين بالأناضول إلى الدولة العثمانية. وقد نص التحالف على أن تقوم الدولة الأوروبية المتحالفة مع البندقية بغزو الدولة العثمانية من الغرب، في حين يهاجمها أوزون حسن من ناحية الشرق، على أن تقوم البندقية بتمويل تلك الحملة وإمداد أوزون بالأسلحة والمدافع. بدأت الحرب بين العثمانيين والأوروبيين عام 1463، فكان النصر حليفا للعثمانيين الذين تمكنوا من الاستيلاء على بعض الأراضي التابعة للبندقية التي قامت بالضغط على أوزون لتنفيذ اتفاقه. وبالفعل هاجم هذا الأخير الأراضي العثمانية واستعاد طرابزون ومناطق أخرى، غير أن السلطان محمد أعد جيشا كبيرا للقاء أوزون حسن شرقي الأناضول، وهزمه هزيمة ساحقة، واستعاد كل ما فقده في الهجوم الأول للأقوينلو. وفي الوقت الذي فشل فيه التحالف الأوروبي ضد العثمانيين، خرج الفاتح أقوى من ذي قبل، فسيطر على بعض الأراضي المجرية وبعض ألبانيا وبعض ممتلكات البندقية في شرق أوروبا، واضطرت البندقية أمام هذه الهزيمة للدخول في هدنة مع الفاتح عام 1479. بعد تلك الانتصارات المتتالية، قرر الفاتح استكمال فتوحاته في أوروبا، فتوجه إلى إيطاليا واستطاع فتح مدينة أورتانتو، ليبدأ العثمانيون بعد ذلك في شن الهجمات على المواقع الداخلية لإيطاليا. وهنا أدرك الأوروبيون نية العثمانيين التي تتمثل في فتح روما، فأخذ البابا في روما يدعو إلى حملة صليبية كبرى لتحرير أورتانتو.
في الوقت نفسه تقريبا انسحب القائد العثماني إلى ساحل ألبانيا على أن يعود بعد انتهاء الشتاء لمتابعة فتح إيطاليا، لكن ذلك الحلم الذي طالما راود السلطان محمد لم يتحقق، فقد توفي الفاتح في 3 مايو عام 1481 أثناء قيادته لحملة عسكرية لم تحدد وجهتها. يقال أن طبيبه الخاص يعقوب باشا كان يدس له السم تدريجيا بتحريض من البندقية، ولما علم بأمر الحملة على إيطاليا زاد جرعة السم، فتوفي الفاتح إثر ذلك. بلغت مدة حكم السلطان محمد الفاتح حوالي 30 عاما، ترك خلالها إمبراطورية قوية مترامية الأطراف، ولم يكن الفاتح قائدا عسكريا فذا وحسب، بل كان رجل دولة بامتياز، فلم تمنعه حروبه من النهوض بدولته في شتى المجالات والاهتمام بقضايا شعبه الذي بكاه بشدة بعد أن علم بموته، كما حدث مع كل المسلمين في جميع أنحاء العالم. في حين استقبل الأوروبيون الخبر بالفرح والابتهاج، وأقيمت الاحتفالات في روما بقيادة البابوية لمدة 3 أيام، لتنتهي بذلك صفحة هامة من صفحات الصراع الأوروبي الإسلامي.